San Jose. يعني تعال إلى مثلا كاليفورنيا. أهم ولاية في أمريكا كاليفورنيا، يعني أهم ولاية من الناحية الثقافية وكذا. كاليفورنيا هو يحسبوا الأحساب. في كاليفورنيا أهم مدينة اسمها سان هوزي. سان يعني القديس، مثل سان فرانسيسكو، القديس فرانسيسكو. سان هوزي، هوزي يعني شنو؟ هوزي هو حسين. حسين باللغة اللاتينية، اللاتين سين ما عندهم، زي عندهم. يعني احنا نقول إسرائيل، هم يقولون إزرائيل. هم يقولون حسين، هم يقولون هوزي. النون الأخير يشيلوه. مثل شايفين الفرنسيين ما يقولون باريس، يقولون باري. صحيح. فهم يقولون هوزي. سان هوزي يعني القديس حسين. الله. القديس حسين، عرفوا.